السلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في احسن الظروف، في احسن الاحوال. شنو اخباركم؟ شنو احوالكم؟ واش طيبه؟ اللهم لك الحمد، رحنا في احسن الاحوال، ما حد عندنا الصحه. اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم لك الحمد. يا راني في الجريده. اليوم غادي نصور لكم الفيديو في الجريده. شحال هادي ما صورنا لكم. كنتمنى فوقاش يوصل شهر 12 باش سي محمد يجيب هذاك خدام يحرثها. الهكتارات يا اختي خصها تحرث ونزرعوها، يا شي زرع ويا شي قمح يا شي فول يا شي حمص. نتوما مالين الخير، العدس وداك الشيء وينقش الزيتون. عرفتوا الفيرما ديالنا؟ الفيرما ديالنا كتحمق، عزيزه علينا طنز الخاوي. ايوا البنات، كي دايرين نتوما؟ توحشتكم صراحه. هذا الفيديو جيت نتونس معكم، نهضر معكم، نهضروا ونتواصلوا. زين سي محمد خرج، كنظن غادي يدير ال live، مشى القهوه. نهار كامل هو ماشي نهار كامل في الحقيقه، مشى كيقاد شي امور ادارية وجا تغدينا ونعاس، خمر خمر خمر. دابا خرج مشى، وزينب ومعنا ادم، بقى معنا ادم ما قاريش اليوم، وبقى معنا هنايا مع زنوبه، متوانسين هو وزنوبه، تبارك الله عليهم، الله يحفظهم. والله الا متوانس معاها، ملي غادي تمشي غادي تحس بالوحدانيه، كتسمي غير كيجلس. ايوا زنوبه وادم درت لهم هاد الشيبس هذا، كتعجبهم. هذا الحق كلاو دانون، هذا الحق زنوبه وهذا الحق ادم. زنوبتي كتاكل دانون، صحة وراحه، هادشي اللي كاين. جاو دوقوني، جاو دوقوني ادم وزينب الشيبس اللي درت لهم. هازين الطيس درت لهم في الطاسات، ما بغيتش نديرهم في الطباصل حيت كيتحركوا الطاسات، باش حتى الا طاحت لهم ما غاديش يوقع شي حاجة. المهم هادشي اللي كاين. عزازين عليا الصراحة، لان ابرياء، اطفال ابرياء، ما يمكنناش نزرعوا فيهم الخبث ديال الناس الكبار والمشاكل ديال الناس الكبار. هما ابرياء، عندهم واحد العالم بريء. بالعكس حنا خصنا نتعلموا منهم، كيفاش كيكون السماحة القلب، كيفاش كتكون البراءة، كيفاش الانسان كيكون قلبه بيض. خصنا نتعلموا من الاطفال بزاف الحوايج اللي حنا ككبار فقدناهم للاسف الشديد. وبزاف الناس في التعاليق كيقول لك زعما يعني شكرا كتعاملي معاهم مزيان، شكرا. هذا واجبي انا، كيف ما بغيت انا الناس يعاملوا بنتي نبغي نعامل ولاد الناس، بغض النظر على الوحشية ديال راكم عارفين. ما كتهمنيش انا، وماشي من السهم ديالي وماشي من المرتبة ديالي، ما كتهمنيش. انا كنتعامل باخلاقي وبتربيتي. الاطفال لا ذنب لهم سوى انهم ضحايا، ضحايا ديال الجهل، ضحايا ديال قلة العرض، ضحايا ديال قلة الترابي، ضحايا ديال قلة الأخلاق. فما نزيدوهمش حنايا من يجيو عندنا هنايا نزيدوهم عقد، بالعكس. ونقول لكم واحد الحاجة باش نكون صريحة معكم، والله ما كنتصنع في معاملتي مع الأطفال، وها هو السي محمد شاهد. أنا كيف ما أنا ما كنتبدلش، مثلا كي غنكون في وجه ومني غادي يجي شي واحد عندنا كنتبدل. الناس اللي معايا عايشين معايا في الدار انا هي انا، سواء في الدار بوحدي سواء معايا شي حد، ما كنتبدلش. صافي شبعت، ها غتخرج؟ ويلي بك سد الباب بالساروت. باك اقسم بالله الا سد الباب بالساروت، دا الساروت، قسما بالله. سير تشوف، ما سمعتيش قبيلة ملي خرجوا دوز الساروت؟ والله الا سد بالساروت، بغى يخرج يلعب. هكا شيبس ديالك، هاك. ادم، طلعوا معاك الفوق ملي تفرج في التلفازه. وانت الزين نزيدك من هنا. لا، سيروا تفرجوا في ماشا، سير ديها. ها هو ادم غادي يديها ديالك. هكا ادم، ديها تفرج كلها ملي تكون كتفرج في التلفازه. يلا طلعي حتى انت، سير. bye bye الحبيبه، مو حالك. فانا هي انا ما كنتبدلش، والتصنع كيتطلب مجهود. ناضت العريفه، سير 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 لعب مع الكره. التصنع كيتطلب مجهود وكيتطلب، ما انا ما مستعداش نستهلك واحد الطاقة في الخاوي، الخوا الخاوي، حقا باش نمثل، حقا باش ننافق، حقا انا ما كنضيعش طاقتي في داكشي. طاقتي كنديرها في المفيد، في المفيد، ماشي بالضروري نشرح، لان هذيك حياتي انا وكتهمني انا كيفاش كنسيرها. لكن اللبيب بالاشارة يفهم، وهادو هما بنات الاصول. منين نجيو نحلو الشخصية ديال بنت الاصول اللي مربيه، بنت الاصل كتصبر مع راجلها الى ابعد الحدود. باش نعطيو مصطلح ادق، كتحمل. التحمل ملي كيوصل الشيء الى فوق الطاقة ما كيبقاش الصبر، كيولي تحمل على مضض باستفالك، لانك تربيتي على الاصول وما يمكنش انك تخذل شي واحد لاي سبب ما، واخا هي صعيبة، وحتى واحد ما كيضغط عليك انك تصبر، وحتى واحد ما كيلزمك، لا الدين ولا العرف ولا قانون كيلزم على المرأة انها تصبر المشاكل جاية من جهة الراجل، حتى حاجة ما كتلزمها. لكن عملا بالاخلاق ديالها والتربية ديالها كتحمل، كتبقى تصبر تصبر، كتوصل لواحد الدرجة كتولي كتحمل فوق الجهد ديالها، كتزيد كتحمل كتحمل. والاكثر من هادشي ملي كيتهموها الناس، انتي مدلوله، انتي مساعدة، انتي ما شنو، باش يستفزوها، باش يزيروا عليها انها تسمح في داك الراجل وتسمح في الجمل بما حمل وتمشي بحالها. كتدافع بكل قوة على راسها وعلى الموقف ديالها وعلى موقف التحمل، علاش كيفاش كتحمل وعلاش كتحمل، كتدافع بقوة. هذه هي بنت الأصول اللي ما كتخيبش ظن حتى واحد. هذه هي شخصيتها، وما كتحملش من اجل شيء، ما كتحملش لان كاين شي حاجة مميزة، ما كتحملش لان شي حاجة واو. هي تربات هكاك، ولكن واحد الاشارة نشير ليها، هي كتحمل لانها هي بغات تحمل، كاين الارادة ديالها، ما كاينش شي حاجة مبزه عليها، خصنا نسطروا على هاد الارادة ديالها، غنحتاجوها من بعد في الهضرة. ولكن النهار اللي كتبغي هي بالارادة ديالها كتقول صافي الله يجعل البركة، stop، وهنا وقفنا، ما كيكونش لسبب خارجي ولا شي حد ضغط عليها، ولا لان فلان قال، ولا لان علانه قالت، لا، لان هي بغات صافي توقف، ما بقاتش باغية، ماشي ما بقاتش قادرة تحمل، ما بقاتش باغية هي انها تحمل. من اجل داك الشخص، داك المشاكل وداك الروينه وداك الشيء. ما بقاتش باغية، صافي ما عجبهاش تبغيه. شنو غادي يقول لها؟ دابا حنا كنديروا افتراض كيفاش غادي يكون الحوار لو يوم ان هاد بنت الاصول قالت stop، ما بقيتش انا قادرة نتحمل. شنو غادي يقول لها؟ صافي سمحتي فيا، صافي مشيتي، ايوا كنتمنى انك تلقاي شي واحد بحالي، بحال هو شي حاجة مميزة، بحال هو شي حاجة واو، بحال هو. لا خويا راه غلط. لو كانت هي باغية شي واحد بحالك لو كان راها بقات معاك. بالعكس هي ما باغياش شي واحد بحالك، داكشي علاش مشات. ما تدعيش معاها ايوا كنتمنى لك شي واحد بحالي، بحال اللي هي عاشت الجنة بغير حساب. راك غلط. هي مشات لانها ما باغياش بحالك، ما باغياكش انت، وغدير الاحتياط في حياتها انها ما تتلاقاش مع بحالك فقط. راه ما كانت شي حاجة مميزة. الا كانت شي حاجة مميزة في الحياة بيناتكم كانت، فهي داك البنت الاصول هي اللي كانت مميزة، تحملت ما لا تستطيع امراة تحمله. هي اللي كانت الشيء المميز في الحياة ديالك، وصافي بح مشى. فبغيت نفهم لكم كيفاش ان بنت الاصول شي حاجة، واحد المعادلة صعبة في هذا الوقت هذا، في هذا الزمان هذا، لان داك قوة التحمل راه بزاف، داك القدرة على التحمل راه بزاف بزاف كاع ونادرة وما كايناش. جبدنا الهضرة على التعاليق اللي قالوا لي بان لبنى راك عندك الاجر مع داك الدراري، وراكي كتحملي وراكي كتصبري وتاتا وهادي وهادي، وشكرا على المعاملة ديالك. انا ما كنديرش هادشي لسبب ما كنديروش من اجل شي حد ولا لسواد عيونه هو، ولا انا هكا معاملتي. هادوك اطفال ما عندهمش شي ذنب، ما يمكن لا تزر وازرة وزر اخرى، ما يمكنليش ناخذهم بالذنب ديال اللي ولدهم. غادي نكون غبية انا وما نكونش logique منطقية في التعامل ديالي. كيفاش غادي نحمل ملائكة ذنب شي وحده ما لا حول ولا قوة الا بالله؟ علاش مساكن؟ يكفي اللي كيعيشوه، يكفي المرار اللي عايشينه. بركة بركة عليهم. نزيدهم انا مرتباهم ملي يجيو عندها ما نقدرش. كل حاجة في بلاصتها، كل نعجة كتعلق مكراعيها، وكل واحد كنعاملو هو بما يستحق. واش فهمتوني؟ هكا تربيت. بزاف الناس غادي يتفقوا معايا في هذا التفكير هذا، بزاف الناس غادي يقولوا لي لبنى كتعيشي واحد المثالية. حنا تربينا هكا، نقترب من الكمال، زهرنا الزوين، والدينا قربونا من الكمال في التربية ديالنا. كنقولوش حنا كاملين، الكمال لله سبحانه وتعالى، ولكن ربونا مزيان حتى قربونا من الكمال وكنا مميزين في اي بلاصة مشينا لها، كنا مميزين وترفع لنا القبعة. ماشي في اي بلاصة مشينا كنديروا المشاكل، في اي بلاصة كان كيقولوا يا لطيف شكون اللي ربى هادشي. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله، كنحمد الله على تربيه والدي، وكنقول لهم الله يرحم لكم الوالدين. الوالدية رباو وعرفوا ما يربيو، وما حشمتهمش وما غاديش نحشمهم باذن الله تعالى وقواته. قولوا شيطة على حبابها، قولوا نكرينها والديها، قولوا اللي بغيتو، اللي بغيتو قولوه، ما عنديش. عرفتو ما كنتضرش ولو ضره، ما كيضرني هذا الشيء. عرفتو علاش؟ لانني انا عارفه والدي شنو كنسوى عندهم، وعارفه والدي شنو كيسواو عندي، وعارفه ما عنديش مشكل مع والديا، ولكن عندهم هما كيفاش كيحميو راسهم، وانا عطيتهم كل الحق، كل الحق يحميو نفسهم. فما كيهمنيش الهضرة حتى شي واحد، حتى شي واحد، الله اكبر الحق. عرفتوا يا البنات فوقاش غادي نكون فرحانة؟ النهار اللي غادي نتهنى من هاد النشير هكا فوق السطح. عرفتوا النهار اللي غادي نتهنى قريبا باذن الله تعالى، ترقبوا قريبا غادي نتهنى من هاد النشير في السطح باذن الله تعالى وقوته. ايوا يا البنوتات، البارح عطاني السي محمد باش نشري لزنوبه الحوايجات، حيت باش نقولها لكم ديما كيعطيني فوقاش ما كيشري هذاك الدراري كيعطيني نشري لزنوبه. باش نكون صريحه معكم الحق يقال، البارح عطاني الفلوس باش نشري لها، حيت هو ما كيعرفش يشري لها، وانا ديما كنبهو كنقول له عافاك ما تشري لهاش، نشري لها راسي، حيت ما كتعرفش تشري لها وكيجي ما كيعرفوش يجيبوا لها السن ديالها. داكشي علاش البارح شريت لها هاد السبرديله هادي جديدة، راه جات لابساها من تما، ما بغاتش تطلقها، جربتها لها، ها لبستها من تما، جديدة زوينة كتحمق، حمقتني انا صراحة. علاش حمقتني؟ ما فيهاش داك السيور بحال ديال الكبارين، شفتوا فيها هي هاد الطريقة دايرينها لهم باش يبقاو يلبسوها لراسهم. دايرة 150 درهم، الثمن مناسب الصراحة، ماشي غالية. شريتها من واد فاس، وهنايا كيتنفسوا رجلين تبارك الله، كبروا رجليها يا البنات تبارك الله. هذه راها نمره 26، مع كانت كتمشي بالحفا، واش ما نقول لكمش، فراك ماشي رجلين. شريت لها هاد السريويل هذا كيشبه شوية ال militaire، هذا الجين داير هكا جديد زويون، عجبني بزاف. علاش عجبني؟ ملي لقيتو عرفتو راه فرحت، والله الا فرحت ملي لقيتو. شنو اللي فرحني؟ ان عندها هاد الجاكيطه هادي وعزيزه عليا انا وعزيزه عليها هي، وكتجيها وما بغيتش نضيعها لها. فمني لقيت هذا عرفتو راه غادي يجي مع هاد الجاكيطه، وشريت لا بلا بدون تردد. درت معاه هاد اللون هذا، حيت ما عنديش الاحمر بالضبط، الكرونه فغيكون assorti معاه ماشي مشكل الدرجات ديال الاحمر. فهذه اللبسه ديالها زوينة ديال زنوبتي كتحمق بصحتها وراحتها. مشيت نشري لها الكتمه، ولكن قال لي عييت من نسول في واد فاس الحوانت، قالوا لي باقي ما جاوش، تي السيمانة الجاية غادي يجيو الحوايج ديال البرد وغيجيبوا الكتمه. تما لقيتش حتى كتمه زعما باش نشريها لها. مرجان ما مشيتش، خص ضروري يديني سي محمد. البارح خرجنا انا وفاطمة الزهراء، ان شاء الله حتى يدينا سي محمد تيديني للمرجان ونشوف لها تما عاوتاني واش نلقى لها الكتمه. الحبيبة ديالي صحتها وراحتها. هاد اللبسه زوينة زوينة، عجباتك؟ زوينة، قول زوينة. زوينة، عجباتك؟ بالصحة والراحة. ماما ادم غتمشي ديها لادم. ادم ما مش ادم، لا غادي توسخهم، ما تديش هادو، دي غير سبرديله لادم. سير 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 ادم، سير. شوف التقاشر كتحيدهم، كانت لابسه التقاشر حيدتهم. شنو نقول لكم، راني كنطويلها، كنجمع التصبين وكل مرة كنطوي شوية، عرفتو راه غلبتني عندها تبارك الله الحوايج، غير ما كنقنعوش وصافي. والله الا عندها هاد الشبكه، وشوف الشباكي وباقي منشور على برا، منشور داكشي مجهد. ايوا كنتمنى هاد اللبسه تعجبكم. مازال غادي نشري لها، تنمشي للمرجان نشوف لها الكيطمه، ضروري الكيطمه غادي نشريها لها. ايوا هذا ما كان البنات، غادي نمشي نطوي الحوايج بعدا هنايا في هذا البيت هذا نطويه، وعاد نشوف اللي على برا نجمعهم. تيطلع لي سي محمد الشبكه، راني صبنت، مازال كنصبن في الفراش دابا بشوية بشوية حتى يطلع لي، وديك الساعة عاد نجمع هادوك في مرة ونشر الاخرين. اي والله يقدرنا على فعل الخير، والله يقدرنا على شغلنا، والله يقدرنا على وليداتنا. هادشي ما كان ولينا في هاد الزمان كنقولوا يا ربي نسلكو، يا ربي نسلكو غير مع ولادنا، ما فين عاد البراني. والله الا تهلاو في راسكم، كنبغيكم، كحماق عليكم. السلام عليكم.